وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة فاصفح صفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عظيم فوربك لنسألنهم أجمعين الذين جعلوا القرآن عظيم فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدق بما تؤمر وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين
أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين أمر الله
فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين أمر الله فلا بسم الله الرحمن الرحيم أتي أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه